نرد لما بديناها في كيف الباديات تكون ولكن بالعزم والراي قادر ركب ربانه ومر الوقت يسر وعسر وزايد حالتين هزود يغرق ربعه وناسه معروفه وصفطانه وللوحده وللعزه وللامجاد زايد طوط يفكر قبل ما ينطق ودايم يكسب رهانه يداري للعرب خله ويدري للسياسه بيوت مواقف يشهد التاريخ سجلها بديوانه وقف في حرب اكتوبر عن بلاد العروبة يذود ووقفة كلها تشريح وتعبر عن ايمانه وقال النفط مبذول وفي شف الدماء مزهود وخلى الغرب يتراجع وياخذنا بحسبانه وحرب الاقتصاد اخطر من النار ومن البارود وكان النصر يتبسم وكان النصر يتبسم وزايد قابض عنانه قضى عمره يعلمنا يجدينا عن المنقول ويبذل كل ما يملك لجل ناسه وعربانه حلفت وما حلف حالف وتربطني غلاظ عهود وحالفت الذي جدي حليف بحلف جدانه وعلى نهج خليفه سار كمل سلكه المحمود وخلى دولته جنه معروفه واحسانه خليفه سيد التدبير والتفكير والمقصود على شعبه على أرضه عيونه دوم سهرانه يحب العدل والإنصاف سيفه على العدا مجرود وكل الناس في أمره تكون وطوع لبنانه إذا عشر تشوف الدار مقلوبة عرب جنود تشوف الأرض مقلوبة عرب جنود شديد الباس كل الناس في أمره ومن أعوانه له التقدير من شعبه وظله وارف ممدود على شعب الإمارات شمل عدله وسلطانه حكيم وحكمته دايم لها فضل ولها مردود يحسب حساب بالتدبير والله وفق وعانه يبرهن والبراهين طوع وتخلي النحوس سعود بأن فارس الأيام رافع راية أوطانه وأنا وياه كنا دوم يوم الغافلين رقود نفكر كيف نسعد شعب يدرانا بوجدانه وهذه الدار محروسة بجيش مدرب ومعدود يقود الشهم بو خالد وجندف ضد عدوانه محمد لي عليه الراي انحق اللقاء معقول ولي العهد كل الجن في أمره بميدانه أخوي ونعم بمحمد هيام الناهيات الخول لمثاله وبمثاله تعيش الدار بطرانه وشعب بلادنا وافي لدولتنا مسير صعود إلى العليا على الناية بشبانه وشيبانه هم عزوتي وناسي بهم حبل الرجاء ممدود لجل الضيف ولا السيف خياله وهجانه ومن هو قدم الإحسان في شعبه غدا مفنود ومن هو صك ديبانه غدا والخوف سجانه وهذا الشعب له ماضي ولا زال العطاء موجود من أيام التعب لليوم هم ظخره وعنوانه حموا أرضه وسكانه وردوا المعتدي مطرود وكانوا نوره الباهي وكانوا بهجة زمانه وكانوا يحكمون النفس ما يرضون بالمنقود إذا ثارت براكينه غدوا نارا لبركانه تساوى الناس قدامي فلا سيد ولا مسيود أخوي والوطن واحد تساوينا ميزانه وانا منكم وانا منهم وعنكم يا الكرامة ذود غلا شعبي جرب دمي وساكن وسط شريانه واجوف في وجوه أطفالنا وصغارنا والعود من أصغر واحد في شعبي مكتوما هيانا.